take my hand and we'll go away to a different place. Salam alaikum, واش راكم? J'espère que راكم قاع bien. اليوم pour notre première recette في لاباج ديالي حبيت ندير لكم حاجه فريمون خفيفه ظريفه ويموتوا عليها كاع لي زالجيريان في لو موند اونتيي ماشي غير لي زالجيريان. بون عندنا دي مادلين بصح دي مادلين كاين لي مادلين فريمون لا روسيت تاعي ايكونوميك وخفيفه وتقطع لكم وجيسبر كو تعجبكم. نبداو بسم الله. عندنا 4 بيض، عندنا 200 غرام سكر 200 غرام دو سكر، عندنا 200 غرام دويل، زيت دو سيترون بون اللي حاب يدير اللي ما عندوش ما يديرش، عندنا 20 غرام دو ليفور chimique تاع الكاطو ça veut dire 2 paquets. on a de la vanille وعندنا 250 غرام فرينه. بون نقول لكم واش راح نديرو ومن بعد غادي نديرو نشعلو لو باتور هكا باش ما نقدروش باش نسمعو بيان. غادي نطلع بيان لي زو كومبلي، البيض كومبلي مع السكر بيان حتى يبيضوا بيان تولي فريمون اون موس كشو راك كديرو في لا جينواز. ومن بعد بيتي ا بيتي نزيدو الزيت غير بشويه باش ما تحبطلناش هذاك البيض هذاك ميلونج بيض سكر كوم تولي كوم اون مايونيز. ا سو طون لا نزيدو la vanille ou le zeste du citron. Bien sûr, c'est facultatif. قلنا في la fin نزيدو الخميرة والفرينة bien sûr. نبداو على بركة الله. راني نخدم وراني نوريلكم en même temps راكم تشوفوا برك باسكو دوكا جي bien expliqué en même temps راكم تشوفوا في les étapes. Là, une question ou là vous avez j'avais envie de plus savoir ou Gaëtina, eh ben vous me laissez un commentaire où je vais répondre Inch'Allah. نبداو بسم الله. Pour la première étape اللي قلنا عليها نحطوا البيض مع السكر في لا كوف تاع البيتران ونبداو نطلعوه حتى كي تبيض. كيما راكم تشوفوا معايا لي زو مع لو سكر تاعنا غنطلعو غايه بياضو بيان. دوك نوري لكم كيف تولي لو تروك تاعهم. شوف تولي كوم اون موس. ا سو ستاد لا نبداو نزيدو الزيت بوتي ا بوتي. نبداو نديرو الزيت بشويه بشويه حتى نكملو الزيت تاعنا اللي في الكاس غادي لي 200 غرام تاعنا. هذا كملنا الزيت تاعنا. نوريكم لاباط تاولات. بون بيان سور شويه خفيفه اللي كانت بيان سور زدنا لها الزيت مي راكم تشوفوا هذوك لي بول اللي فيها ça veut dire elle est réussite. دوكا واش بقينا نزيدو لو زيست لا فاني لا ليفور et la farine. دوك تشوفوا نزيدوهم بوتي ا بوتي. واذا زعما خفتوا باش تنساو حاجه ولا ديروهم كاع مع لا فارين وحطوهم ضربه واحده. بون نحطو شويه لا فاني ما نحبش بزاف ما تكتروش بزاف باسكو تجيكم مره. Les 20 grammes de levure chimique, le zeste du citron, j'adore le zeste انا نديرها كثر. وهذه الفرينه هنايا راني صيرتها الساعه وراهي واجده 250 غرام
هكايا. ونعاودو ثاني ندورو الباتور ولا بليتو لو بيتران حتى ان شاء الله تكلاصنا لاباط. هذا واش فيها، شوفوا خفيفه وظريفه. نشوفوا لي مادلين تاعنا كيف ولاو. شفتوا لاباطي عاقده، لازم تخلوها تريح او موان 5 مينوت مور ما تخلطوهم غايه باش تولي لاباط هكا خاثره. باسكو كاين بزاف لي تبان لهم خفيفه يقولك نزيدو لا فارين، اي بان سي نو. بان دوكا واش بقانا نحطوهم في لي مول مادلين و تبعونا. بون وانا بريباري نو مول مادلين غادي نخدم بهم في لا باتيسري هنايا. ولي كيسات بون جي شوازي لي كيسات هادوما اللي يجو شغل لو بابي تاعهم يجيك شغل هذاك بابي كويسون اللي نخدمو به هنايا في لي غاتو. مي لي ستارش سا ديرونج با، ماشي تجي تاكل حبه مادلين سي ديفيسيل دونلفي لا كيسات ولا لا بلوبار دو لا مادلين لو غاتو يروح مع لا كيسات زعما سا سير ريان دو تو. داكور. بون هادوما شيتهم عند زبير امبالاج. Il y en a du tout. Il se trouve à Gambetta, à côté du marché. من بعد كنخلي لكم لو لين تاعو si vous voulez. Et ben وبلا ميم بات هادية نقدروا نستعملوا لي مول هادو نورمالمون تعرفوهم، سي لي مول كاب كيك. داكور. انايا جوتيليز لا ميم روسيت في لي مادلين تاوعي في لي كاب كيك. بوركوا؟ بون جينيرالمون لي مادلين نشروهم برا يجو شويه ناشفين. داكور. لازملك تكونسوميهم مع الحليب ولا مع لاتاي ولا tu peux pas manger une هكا sans rien. داكور. ويجو ناشفين. بصح علاه انا جي شوازي هادية pour les cupcakes aussi parce que la pâte des cupcakes تجي فريمون خفيفه، elle ne sera pas imbibée ما نشمخوهاش، ومع لا كريم اللي فوقها تبوشا فوقها تجي زعما توب دو توب. داكور. بون دوكا نبداو نحطو لاباط تاعنا ريحت بيان، نحطوها في الكيسات وندخلوها في الفور طيب ا 180 دوغري حتى 190 180 ل 190 درجه ماكسيموم. انا بور موا 20 مينوت. مي كاينه حاجه كل واحد والفوغ تاعو، هذه كاع نقولوها. كاين اللي عندهم فوغ غاز، كاين عندهم فوغ الكتريك. كيما انا عندي فوغ الكتريك ventilé, ça veut dire il se développe plus vite que possible. D'accord. مي كل وحده وتعرف لو فور تاعها. انا نقول لك ça veut dire un feu moyen، نار قليله وانتيا والكوشه تاعك. داكوغ. بان دوك نبداو نعمروا وحده قدامكم وكل وحده تعرف لو مول تاعها شحال يرفد. انا ابوبخي في هذا لو مول تاعي نعمرو موان ان دوا دمي باسكو على بالي لو ديفلوبمون تاع لا مادلين كيفاش حيكون ابوبخي. داكوغ. وكل وحده تعرف كاين عندها لي مول صغار. باغ اكزومبل كي نديرو في هذا الكاب كيك va pas mettre beaucoup parce que c'est déjà هما جايين petit mignon. C'est pour ça on met pas beaucoup. بالك في هذايا on met que la moitié parce que ما تنساوش la décoration après avec les crèmes ou غايتينا ça sera trop fade trop زعما تغمك. je préfère حاجه متحوفه وصغيره وشابه. بون نبداو. بسم الله. هاي
Bon, vous pouvez utiliser la poche à douille pour remplir les madeleines. Hein. J'ai utilisé le verre mesurant, ça me bien. Bon, نكملوا لي مادلين تاعنا نحطهم في لي كيسات ونعاودو نوليو ان شاء الله. بون انا درنا لاباط تاعنا في لي كيسات ها هي. انا في لي مادلين الفوق نحب ندير ان بو دو سكر الرش غير شويه برك داكور. مي في الاخرين ما نديرش في لي واسمهم في لي كاب كيك باسكو فو سافي جينيرالمون لي كاب كيك يفوريوهم لداخل لا باتا تارتيني بلي كريم بلي كونفيتور سي vous avez que les confitures هذه هي. بون دوكا نروحو نطيبوهم في الفوغ ونتلاقاو كي يخرجوا ان شاء الله. كما قلت لكم لي مادلين تاعنا راهم خرجوا من الفوغ. شوفوا الله الله راهم محمرين الله الله. ما لي مادلين بيضين يقعد معجنين من الداخل. هاهم لي كاب كيك تاعنا. بون هذه عمرتها جبيره بشويه بزاف. بون دوك نيبليوها يا با بروبليم دوك نريقلوها نقصوا لها غير شويه من هنايا بصح هذه جات شابه متيحفه. شوفوا سي تري بون. حتى لي كيسات شوفوا طبعوها اون فيت قلتلك شيتهم عند زبيره امبالاج ثاني لي كيسات تاع لي كاب كيك و سي تري بون. نخلوهم يبردوا ونشوفوهم في لاسيت دو ديكوراسيون بصحتكم دافونس. مرحبا اونكور اون فوا. بون لي مادلين حيناهم لي كيسات تاعهم. بون لي كيسات الكبار تاع لي مادلين وهذه هي لا بريزونطاسيون تاعهم. بون كاين اللي حاب يرش سكر غلاس من فوقها. انا جيم با باسكو يا اسي دو سكر لا دون. في بلاص سكر بقبيله كي رشينا فوق السكر قبل ما يطيب نقدروا ديروا الكاوكاو ايفيلي اللوز ايفيلي واش عندكم واش راكم حابين. كل واحد والمقدور تاعو. ودوكا هذوما سي لي بتي كاب كيك اللي درناهم. بون قلنا لا ميم بات غير لا ديكوراسيون. بون درت لكم ديكوراسيون خفيفه ظريفه. لا بروشين فوا كي نديرو اون اوتر ريسيت تاع لي كاب كيك نديرو لا ديكوراسيون زعما بلا كريم او بور اللي درناها غير بلا شونتيي خفيفه فوريناها لداخل بلا باتا تارتيني وديكوريناها مع هادو لي بول بلو ou les papillons qui sont très tendance. تاني شيتهم من عند زبير امبالاج لا دو تو غير روحوا وجوزوا ليه ويتهلا فيكم ان شاء الله. بون هذه هي لا فينيسيون. بون جيسبر تكون عجبوكم بليتو عجبتكم لا روسيت تاع اليوم ولا ديكوراسيون. لا سيمين بروشين ان شاء الله نكونوا مع العيد بالك نديرو دي غاتو تراديسيونيل اي اون فيغا اي فو سي سحقيتو روسيت وقت اخرى ولا مرحبا à tout moment. En plus vous pouvez me faire visite à ma pâtisserie à Fernandville, pâtisserie الفل. Pour les gâteaux tradition, on est à la pâtisserie et la viennoiserie. On travaille beaucoup plus avec sur commande plutôt. ودوك نوري لكم كيفاه جا الماء. درت لكم حبه من الداخل باش تشوفوا الطراوه. يا درا هذا بالصحه والهنا وديروا جيم وابونيو في لاباج. مرحبا وبقى على خير. Take